هلا ابو عبد الله، كيف الحال؟ مرحبا بحضرتك. كيف حالك يا حبيبي؟ كويس. الحمد لله، تقلب في نعم الله. اللهم الحمد والشكر. اقول لك عندي بنت انا خشمها مقفل، واحد من الانف مقفل، ما ادري لحميه ما ادري ايش شيء، ما تتنفس معاهم. في حل لها؟ في علاج؟ في شيء؟ واحد من انا الانف شايف ما ان تت... انت هلا. شايف ان انت العمليه مسدوده عندك شويه، صح؟ الله الله الله. مش انا، واحد من البنات، بنات حقي. طيب ممكن تساعدني دلوقتي تعمل اللي انا اقول لك عليه؟ والله ما يخل صح. والله لو هتعمل عملتها. تسمع الكلام هكمل الكلام، مش هتسمع الكلام انت حر. يلا تفضل اشوف. يلا هات ميه وخل يلا. مش انا اقول لك، بنت واحد من البنات مش انا. بس ابغى الوصفه وانا اكلمها اسويها. طب ما انت عندك الدنيا مسدوده انت كمان اهو. لا لا، ما فيني العافيه، انا احس الحمد لله. يا عم الدنيا مسدوده عندك، اسمع كلامي. طيب اوكي، ها. يا عم نبدا. تبعني عشان تقول لهم تعمل ايه بالظبط. طيب خلاص معاك، اسمعك الحين. هات معلقه وخل، معلقه خل وكوبايه ميه يلا. دقيقه. بسم الله. انا بقول لك عشان انت ترتاح وغيرك يرتاح. انا ناصح امين، لا بقول انا دكتور ولا بطلب من حد حاجه ولا عندي حاجه ابيعها لكم. اوكي. يلا هات، توكل على الله. طيب ملعقه خل ولا ايش اسمه؟ في معلقه مويه خل حطيتها. كبيره، اي نوع خل، ميه من الحنفيه عادي، بامر الله عندي تتعافى الان. عندي صحه، اسوي في صحه عادي. مويه صحه نص. ميه صح، صحه اي اسوي. ميه، اي ميه من حنفيه، اي ميه من حنفيه. طيب حطينا ملعقه خل. وحطينا كوبايه ميه. حطينا كوبايه المويه. هتحط الميه كده، ركز معايا. اوكي. اي حد يا اخوانا عنده القولون تعبه، تعرف ان عنده الجيوب الانفيه او الانف مسدود، او عنده صداع نصفي او عنده احتقان، ريحه فم، اي مشاكل في القولون تعرف انها عنده المشاكل بتاعه الجيوب الانفيه. عشان كده بقول ننظف القولون للكبير والصغير حتى لو ما عندوش حاجه، عشان الوقايه خير من العلاج. اتفضل، ها، حط الميه كده. تمام. دقيقه. حطينا المويه كده. تركن الكاس على جنب وتستنشق الميه، تدخلي الميه هنا اخر الانف ده. ركز الاول قبل ما تعمل حاجه. في 8 جيوب انفيه، يعني ايه 8 جيوب انفيه؟ يعني في 8 تجويفات في العظم، 4 هنا واربعه هنا. بمجرد ما بتستنشق كده دخلي الميه جوه، تقفل فتحه، تقفل الثانيه. هي يلا بقوه. لا انت كده بتخم، ها. انت كده بتخم. لو عملتها صح كان زمانك دخلتها جوه، كحيت، الدنيا خربت عندك، حصل عندك ريلاكشن كده غير عادي. استنشق كويس، دخلي الميه جوه. لا لا لا، انت كفايه كده يا بتخم، دكتور. انت كده بتخم، ها. كده بتخم. يعني يعني خماتك ما هو صحيح. دخل الميه جوه هنا في النفوخ، استنشق. هذا. ها دي الثاني. بقى يا اخوانا الوصفه دي بتعالج الصداع النصفي نهائيا، بتعالج الجيوب الانفيه، تنساها. ودنك ده غبش اللي على العين، صوتك يطلع، تحس ان انت هديت، النفس الهواء دخل لك جوه. خلص كاس الميه ما تشغلش بالك بيا. دقيقه يا دكتور، دقيقه. دقيقه خلي من البنت، خليها تسوي قدامك تشوف الحين. دقيقه. دقيقه اهو. انا عارف عشان اصدق، صح. دقيقه يا دكتور، دقيقه.
القولون العصبي، الفرغرة في القولون العصبي كمان بتروح، وهي ولا الألم. طبعا نظافة القولون بتروح، القولون العصبي، كل المشاكل دي. يا اخوانا، انا من مصر، من شبرا. ماشي. لا طبعا بخاخة مش هتنفع يا اخوانا. كم مرة تعملها؟ هي مرة واحدة في العمر. إلني يابا خلاص. والله العظيم يا اخوانا انا عانيت معاناة، ولكن بحمد ربي وبشكر فضله عشان اطلع ادل الناس. انا بطلع ادل الناس عشان انا عاوزهم يخفوا، عشان ما يعانوش اللي انا كنت بعانيه. ممكن ازاي اعرف نظف القولون؟ ادخل على قناتي على اليوتيوب باسم منصور حسين عفيفي جد. طب عندك يا ايه دكتور، ممكن تسألني؟ ايوه، انا مش دكتور، ها غيره. خذ يلا، حد لنا يلا استخدم. اشرح لها يا دكتور، هاي تسمعك. سامعك اهو. لا هي هتسمعك البنت، انا اعطيتك البنت لان هي خشمها مقفل. طيب سامعاني يا عسل؟ هي اسمعي ايش يقول. سامعاني؟ هي تسمعك ايوه. طيب بص، هتجيبي كاس الميه، معلقه خل. الخل ده يا اخوانا تركيزه 2%، يعني هتحطه على كاس الميه مش هيعمل حاجه، اصبح التركيز مخفف. وفي نفس الوقت هتيجي تستنشق، هتدخل الميه جوه، هتسلك لك الدنيا. هتحط كوبايه ميه كده وتحط عليها شويه ميه وتستنشقي، دخلي الميه ايوه جوه، تقفلي الفتحه دي، حتى مش عبين. تقفلي الثانيه كده. جوا اشربي هاشم. خلصت كاس الميه جوا جوا تشربي. بقوه، جوا اخر شيء. وتكح كحه واحده، هتلاقي نفسها فاقت والدنيا راقت. يلا انت روح. عندك، انت عندك حسيت ان الهواء دخل لك جوه؟ ايوه انا سويت حتى انت مش اشربي صادق، جوا. انت مش ملاحظ صوتك اتغير ولا لا؟ لا صوتي طيب الحمد لله، بس هي هذا الحين. ارفع جوا شوف خلاص. انت عارف انت اشربي كنت، انت عارف انت كنت طالع عامل ازاي ولا مش عارف؟ سم. تمام جنة، تمام جنة، البنت عندي تعبانه وعندك. طب يا حبيبي خش انت الاول. انا سويتها الحين بس البنت الحين. يلا حتى الشاي خش الثاني. ليه يا اخي شوفي حالها. وصلي وش اللي وصلي وصلي يا بنيتي، وصلي ايوه طريق طويل. حتى يد جوا شوف. جوا شوفي. خلي اصل راسي برا. يلا نفي دي باقي الدكتور يقول ايش باقي تستخدم خلصت، ها. خلصت كله. يلا ايش فين انت خش مش تفكر. خلصت جوه خلصت كله عشان اجوزك ابويا الله يرحمه. نفي رفع. روح فين. زيدي على طول. روح وين بغي مش اللي سوي اللي اللي بغي. تدخله تخرجه، اللي تدخله وبعد كده تدخل تاني، ما تحطش ده على ده. يلا انفي. رفع. قوي قوي. جوا. ايوه روح. الرابعة زيدي والخامسة علاج شوفي الدوخة. جوا. خلي يخش راس مره هنا. بيجي لا اخي لا تعرفين. عندك قناة في اليوتيوب، قناة على اليوتيوب باسم منصور حسين عفيفي جاد. روح هنا دقيقة. شيل المقتول يشرح لك يلا. روح هنا. نفي بقى. نفي جوا. زيدي. ها هذا حسن. فيها ليه ايوه بس انت مره. روح هنا هاي نفس الوقت شيل ها. عشان هو دكتور حس يا عيني ان هو خف، عايز بنته تخف، سبحان الله. يا دكتور ايش ده؟ انا طيب الحمد لله، بس هي اللي خشمها مقفل. طيب انا عارف، بس انت تركزوا معايا الاول عشان ما ايه، ما تضغطش عليها من غير ما تعرف. تستنشق، تقفل الفتحه، تقفل الثانيه، ده استنشق تاني لحد ما تخلص الكاس. خلصت الكاس، بتقفل الفتحه كده،
من غير ميه. ايه شطير. انت كمان تعمل كده من غير ميه. يلا نفير هو سكر العدو ونفير ولا حتى ليه ما شاء فخ روح روح بعد تنظيف القولون احسن اكل كل شيء طبعا. الو يا مرحبا. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. جوا زين سحب هذه هذش وش فضل قفل واحد يشوف يبغى. طب ممكن بقى تستناني شويه، اصبر على البنت شويه. اوكي تمام. حضرتها دلوقتي سامعاني؟ تسمعني يا دكتور؟ ايه تفضل تسمعني. لا هي مش سامعاني، لو سامعه كانت قالت لا والله تسمعك والله، بس انه مستحي شويه. طيب دي سلكت مناخيرها سلكت كده. شوف بالله على خشم متاكده تقول كلها الاثنين خشت اللي هو ذا المويه. مش مشكله يولع هو بتاعنا. المهم دي سلكت. ايوه يقول تحس بحراره هنا. الهواء دخل جوه. الهواء دخل جوه. ايوه صوتها طلع. صوتك احسن من اول. ها احسن من اول. وخشم كيف فاتح. عمرها كم سنه؟ حدد 20. 21. ايوه احمدي ربنا ما كنتش هتتجوزي، كنت هتعيشي خنفه طول عمرك. هتبقى زي الفل وتلاقي. شوف تعطش الحين. بتتعطس. ما تقلقش. بتعطش. ما تقلقش. طيب شغاله. بص يا اخي، بعد ما تخلصوا بقى انتوا كده خلصتوا الميه، هتقفلوا انتوا الاثنين مع بعض من غير ميه. هيا يلا سوي. حتى انا اسوي زيها. راجل حنية في الأنف، عمر البنت 2 سنين، علاج لحمية في الأنف. ينفع تستنشق كده؟ مش عارف أعمل إيه طيب، عشان عندها لحمية. هي ما عندهاش لحمية بصراحة، هي بس مناخير بتقعد تتسلك تتسلك كده. إيه الأخبار؟ دكتور خلاص كملنا. إيه الأخبار؟ لا الحمد لله انا كويس بس مضيع. بص بقى ها بس فتحت تحس نفس. شوف تعطي زكام كده. يا عطاس. ها ده بتفوقها كمان. الزكام ده والعطاس ده، شوف النبي صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ قال ان الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. العطاس ده حلو، هيفك لها الدنيا دي خالص، وهيخلي عينيها تفتح ودانها تروح وصوتها هيطلع. ده سببه ايه؟ عندها مشاكل في المعده والقولون. الله انك صادق يا دكتور. تمام. يبقى احنا ننظف القولون. هننظف القولون ازاي يا اخوانا؟ ركزوا عشان مش هعيد نظافة القولون تاني، لأنها موجودة عندي على قناتي على اليوتيوب باسم منصور حسين عفيفي جاد. ركزوا عشان مش عاوز أعيدها تاني. لا خلاص معروفة، نرجع لقناتك أعرفها، أنا متابعك كثير. لا أنت خلاص أنت عارف، في غيرك هيسمع. ماشي؟ اسمعوني بقى. بصوا يا إخوانا، نظافة القولون بتجيب 3 معالق بن سادة. بن سادة معلوش أي إضافات. 3 معالق بن سادة كبار مع 3 لتر ميه دافيه او سخنه، وبتعملهم حقنه شرجيه. طبعا بتروح الصيدليه عشان تجيب الحقنه الشرجيه. نصيحه يعني مني ان انا جبتها، ندمت ان انا جبتها. ليه؟ لانها كيس بيتقطع وفيها حنفيه بتسد مكان القهوه. هم كانوا عاملينها للميه وللتحاليل او للمحاليل، مش عشان القهوه. دي بتسد القهوه. طيب نعمل ايه؟ جبت جنينه، اهي جنينه بتاع الماء الغذائي اهي، ماشي، قطعتها وجبت هنا الغطا يا اخوانا. بصوا اهي لفيت عليها شريط لحام وزنقتها ولفيت شريط لحام اهو اللي هو البلاستر، وبعد كده بتربطها كده عادي اهي، بقت عندك حقنه شرجيه. ماشي.
بتجيب الخرطوم اهوت لي وبتجيب في اخر الخرطوم قلم جاف، بتشيل الحته الصغيره اللي ورا دي اهيت وبتخرم القلم. تعملها بقى ازاي؟ تدهن المكان فتحه الشرج بزيت زيتون او فوزلين او شامبو او كريم، وتعمل وضع الركوع، تعملها دقيقه واحده والميه بتنزل اقل من ثانيه البراز بينزل. خلصت تفضل تلعب في بطنك وجنابك وظهرك، وتحط ايدك تحت بطنك وتحط ايدك تحت كرشك. خلصت بتعمل تاني نص لتر تاني. طبعا بتدهن كل مره المكان بزيت زيتون او فوزلين او شامبو او كريم، وتدهن القلم برضه. ده بتعملها حقنه شرجيه. ما يجيش واحد يقول لي انت يعني هنشرب ال 3 لتر، لا مش هنشرب 3 لتر، ومش هقول لك خش الحمام عشان تشرب 3 لتر. ماشي. فاحنا نضفت نص في لتر في لتر. طب انا عندي كرش يا ابو عبد الله، عايز انزل نص كرش في 3 ايام زي ما انت بتقول. هتعمل 3 ويخلصوا، يعمل 3 ويخلصوا كده، لانك انت مش تعمل ال3 مره واحده، لا هتعمل نص في نص في لتر في لتر، وتفضل تدعك في بطنك في جنابك. نص كرشك هينزل في 3 ايام. هات لي بقى دكتور على مستوى العالم او طالب جيم ينزل لك ربع كرشك في 3 شهور. انا بقول لك نص كرشك في 3 ايام. ركزوا في كلامي يا اخوانا، نص الكرش. ما قلتش نص الوزن، ما قلتش نص الدهون، قلت نص الكرش، اللي هي البالونه اللي قدام دي اللي مليانه انتفاخات اللي سببها مخالفه التوجيه الرباني. ايه هو التوجيه الرباني؟ ربنا قال لنا في القران: وفاكهه مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. احنا بناكل الفاكهه بعد الاكل. الفاكهه بعد الاكل بتعمل عفونه في المعده، عفونه بتجمع تقيحات، صديد، غازات، دمام، الحاجات عليها بلدان القولون، تقوم عامله لي عسر هضم. عسر هضم ده اللي بيخلي النحيف يزيد ولا اللي عندي كرش ينزل. عسر هضم ده سبب في الامساك، والامساك بيجيب لي بواسير وشرخ شرجي والنصور. عسر هضم ده سبب في السرطانات المنتشره على مستوى العالم. عسر هضم ده سبب في الامراض الجلديه. عسر هضم ده سبب في الجيوب الانفيه. عسر هضم ده سبب في المشاكل اللي احنا عايشين فيها. طب نظافه القولون دي يا ابو عبد الله ما بتعملش اعراض جانبيه؟ ما تيجي نفكر كده شويه. اعراض جانبيه ايه؟ وانا بقول لك اعمل قلب مفتوح، شويه براز وبينزلوا، هيتنزلوا ما ترجع. دي حاجه. الحاجه الثانيه هتعمل ايه؟ بتنظف قولونك، بتعالج لك خمسه واكثر من 25 مره، بتعالج قولون هضمي والعصبي والتقرحي. كلمه بتعالج دي تحط تحتها مليون خط. والامساك والاسهال والضغط العالي والضغط المستقيم وارتجاع المريء وجرثومه المعده والنحافه والكرش وحاسه الشم وريحه الفم وتصحيح النظر. وبتعالج الاكزيما، الامراض الجلديه، الاكزيما، صدفيه، حزام ناري، بهاء، هرش، حمونين، ارتكاريه. بتعالج كمان سرعه القذف عند الرجال، بتزود الرغبه الجنسيه عند الرجل والمراه 3 اضعاف. كمان بتعالج التوتر والقلق وقله النوم وفقدان الشهيه والعصبيه الزياده والخوف والهلع والرعب يعني بص بتغير مجرى حياتك خالص. بتعالج لو القولون ضغط على القلب والرئه والمريء والكلى، بتهوي الدنيا دي كلها، بترجع كل حاجه طبيعيه. بتعالج الربو. ايه ده؟ الربو ماله ومال ما هو بيطلع على الصدر القولون. بتيجي تاكل مثلا يجي لك ارتجاع مريء، بتعمل لك ربو. طب الربو علاجه ايه يا اخوانا؟ بعد ما بتنضف قولونك 3 ايام بتجيب معلقه لبان دكر. لبان دكر اهوت، تحطها في كاس، وبعد ما تحطها في كاس تنقعها ساعتين، بعد الساعتين تغليها غلوة واحدة، تشربها بمية، تشربها من غير لا عسل ولا سكر، مرة بالليل ومرة الصبح. تمام. يبقى احنا كده اتكلمنا عن نظافة القولون. نظام الغذاء الصحي بقى موجود على قناتي على اليوتيوب باسم منصور حسين عفيفي جاد. ان لازم بعد ما تنظف قولونك لازم تمشي على نظام غذاء صحي. سمعني يا راجل يا طيب. تعال يا حبيبي. ايه الاخبار؟ لا كويس ان شاء الله، احسن من اول. بس طب اظن الحمد لحميه في لله. خشمان. اظن ايه؟ لحميه هي ولا اظن في لحميه ايه؟ في الانف، واحد من الانوف. ها؟ مفيش لحميات ولا حاجة. اسمعني بقى، هي هتعمل كده، هتعمل كده تاني، خمسة وخمسة الحين. الحين تسوي ها؟ سوى الحين، سوى الحين. هيا. هلا تسوي ها كذا قوه قوه. روح. هواء بسيط ما يطلع كثير. تمام. خير خير خير، يلا ها. تاني. قوي. بقوة. قوة. يعني نسبيا شويه اكثر من اول شوي، يعني ما هو زي اول. يا مرحبا يا استاذ احمد، يا مرحبا ابو حميد.
ايه يلا الاخبار؟ هنا. نفسي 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 نفسي. عايز ما خش زيادة. نعم والله الرحمن. يلا يا عم دكتور، حنسوي ثاني ولا خلاص؟ هي ها؟ ما حسيتش ان الهواء دخل كده جوه وعينيها فتحت؟ تقول تقولها هي حتى عيونها محمرة كده، طلعت مش عيونها حمر. مشكله، مش مشكله، حتى ها؟ لما تتجوز يبقى عينيها حمرا، يخاف منها. بص. ايوه اقول لك يعني إنه خش في راسها كثير كله. تمام. يا المويه مطلوب. المويه. مش مشكله، بص يا اخي، هي بعد شويه هتروق. ايوه. لو حسيت ان عندها الدنيا، انت قلت مثلا في لحميه وفي مش عارف ايه مضايقاه، لو حسيت ان في تعب بالليل قبل ما تنام هتعملها مره واحده وبس. اوكي حبيبي. ما تعملهاش تاني، مش كل يوم ولا كل ساعه. انا بقول عشان انت قلت ان حاسس ان في حاجه مسدوده وفي لحميه. تقريبا في واحد من الانوف فيها، من الانف حقها واحد فيه خشب، فيها ما ينام، ما واحد كويس. واحد كويس، واحد كده ما تعملش تاني، كده كده هتفك دلوقتي. الله يجعلها ان شاء الله نبغاها تفتك. الف سلامه عليها، والف سلامه عليك. شكرا يا دكتور، وفقك الله يا دكتور. انا صوتي وانت كويس ها؟ نظف قولونك ونظف قولون الاولاد ونظف قولون الزوجه، كله ينظف القولون، وتمشوا على نظام اكل، تاكلوا الفاكهه قبل الطعام، وبعد كده تعيشوا حياتكم الطبيعيه، لا تروحوا الدكتور ولا تكشفوا ولا تعملوا اي حاجه تانيه. ان شاء الله يا دكتور. بس صوتي كويس انا الحين، ما هو انت زي ادرى اول. بقى. انت يعطيك كنت الصحة طالع عامل والعافية. ازاي مش عارف. انت اول خوفتني على نفسي، قلت انت صوتك ما هو كويس، والحين كيف؟ كان باين خالص، كان صوتك مكتوم قوي. لا بس اول كنت متكي كده يعني منسدح، الحين جالس